يا رب عفوك يا الكريم الواحد الفرد الصمد، يا رب جودك يا عظيم المد علام السدود، الطف بنا يا رافع السبع الطباق بلا عمد، واغفر لنا يا الدائم اللي ما عليك امر يكود. يا رب لا ضاقت علينا السبت هونها لحد، يا رب لا مالت تعدلها ولا شحت تجود، يا رب لا كثروا عصابات البلد تحمل بلد، واحفظ ولاة امر الحدود اللي يحرسون الحدود، واصلح بطانتهم وزدنا فالعتاد وفالعدد، واجعل لنا بعيون الاعداء هيبه وشان وصمود. يا رب لا تجعل العدوان النبي صيب وتلد، واحفظ خرايطنا من اطماع النصارى واليهود. يا رب تطمس من عربنا سالفة تفرق تسد، واعصم بعضنا من قوانين الذيابة والاسود، وافطن لنا لا غرب ودينك اخباث المعتقد، وافزع المسجدنا واهلنا اللي على حد القرود، وعد العوج عبد الودود اللي تبع عبد الصمد، واهده بعد عبد الصمد ما غرر بعبد الودود. يا رب علم النافع ورزقنا يقربنا الرغد، يا رب فعل صالح وذكر على الدنيا يسود، ولا العيون الحاسدة يا رب يا مال الرمد، ولا اليدين العابثة يا رب يا مال القيود، ولا النفوس الخاينة يا رب يا مال اللحد، ولا القلوب الحاقدة يا رب يا مال الوقود. يا رب تحينا على عز إلى متنا خلد، يا رب ترزقنا القناعة في البنون وفي النقود، يا رب لا صاحت لك العاقر تسوق لها ولد، وان يبست كبود الأرامل يالله تبل الكبود، واغدق علينا من تباشير السكينة والسعد، واعمر جميع بيوتنا باخت الودود اخت الولود، واكشف مصيبة عانس انطاحت بحبل من مسد، واعتق مصير ما يبالي فيه طماع جحود، واقسم لها من زود فضلك ما يزول بها النكد، واجعل جميع ايامها بيض عقب ما هي بسود، واسند يدين الغادة اللي تنتظر ظل وسند، واسعد عيون العازب اللي ما دخل بيته عنود، واردع هوانا لاشتهينا قرب غضة النهد، واخذ بيدينا لا دعتنا المايسات من القدود، واشدد من ازر اللي تغيب عنه خله وابتعد، واستعذب الغربة بعين المغترب حتى يعود، وافرش على ارض المسلمين المرزمات من الرعد.